واش دير في حياتك؟ نخدم. تخدم، واش تخدم؟ كوافير. كوافير، الحفافه. نعم. الله يبارك، شاطر ولا؟ من ذاك. راني دارت coupe شابه ولا؟ الله يبارك. كش ما فيها les défauts، قول لي. ما فيها، شباحي واتي الملاح. اه. شباحي واتي الملاح. حي على شباحي وادي المليح، ما عرفتو هنايا، شوف، ما عرفتو جاملني، ما عرفتو حرش بيا، ما على باليش وين راهي الظلم، راهي غير تما في واحدة من هاد الزوج. يا سيدي معليش طارق، مقبولة من عندك. الله يحفظك. صح طارق، مزوج ماشي مزوج، ناوي تتزوج، خاطب؟ تزوج. ها؟ تزوج. مزوج، الله يبارك، عندك دراري؟ طفله. عندك طفله، الله يبارك، شحال في عمرها؟ 5 سنين. الله يبارك، 5 سنين déjà، تسمى انت تزوجت صغير. 24. 24، علاه شوية بكري؟ لا لا طارق. هذيك هي. هذاك هو. شوية بكري. 24 نتزوج كذا، ونادى علاش شي واحد، علاش ما زدتلاش خوها ولا اختها؟ ها؟ على ما زدتلاش خوها ولا اختها نادى؟ ان شاء الله مع الوقت. قريبا ان شاء الله. مع الوقت. مع الوقت. إيه. راهي جاية دوكا دوكا، حبه إيه. حبه. ونادى تحب اكثر يماها ولا باباها؟ يماها، طفله تحب يماها. طلعت عليها، لا بالعكس انا هي هذه خرجت تحب يماها. هذه خرجت بالمقلوب. صح معليش، ربي يحفظها لك. الله ان شاء الله. صح، قول لي طارق، في رايك شكون اليوم اللي استدعاك البرنامج حياة جديدة؟ راني شارع. قالوا لي بلي راك كنت متردد بزاف، كنت بزاف ميزيتي قبل ما تدخل. بالك. من واش خايف طارق؟ ما دايرها كاين. كحلة quelque part وخايف؟ لا لا. مريقله. انا داير كحلة ما نجيش كاع. على كل حال. ايه. انت ماكش دايرها كاع كحلة. آه. والو، هاي مريقله، هاي شابه. صح، شكون اللي جابك البرنامج؟ والله ماني عارف. في من هكشاك؟ ما حتى واحد. صح، اللي جابك في رايك جابك يعاتبك، تسمى انت غلط في حقه جابك يعاتبك، ولا هو غلط في حقك جابك يطلب منك السماح؟ دوك ربي عالم. غلط انت في حقك يا يقول لك بنادم. دير الخير وتفكروا، دير الشر وانساه. لا لا. دير الشر وتفكروا. لا لا. وأنا واش نقول لا لك؟ لا، بالمقلوب. آه. دير الخير وانساه. آه. دير الشر وتفكر. وأنا قراوها لك غلط انا صاحبي. مانيش متفكر حتى شر درت. لا. بالك خير نسيته. حي، تسمى بالك خير ونسيته. آه. وبالك شر ونسيته. ماشي، مانيش عارف، مشكيت. مشكل ماكش داير الشر في الناس. آه. هيا طيب يا خويا، مليح مليح. صح، في رايك اللي جابك هنا مور هذا الستار كاين راجل ولا مراة مور هذا الستار وقاعد؟ ربي عالم. في رايك اللي قلبك وش حاس؟ ربي عالم. t'imagines كاش مراة بعد كيفاش الزوجة؟ ها. كيفاه الزوجة معك؟ imagine كاش مراة جابتك هنا ومعك تشوفك الزوجة في الدار، كيفاه؟ نزيد الزوجة. حي، نزيد الزوجه، حي، à l'aise، عندك كامل مشكل؟ لا. مليح، صح، تلفتها لي على بالك عندك واحد les réponses، شوف بليدي ما كاش les réponses، دايما مستفين هنا على طرف اللسان، واجد باش يعطيك الصرف. يا سيدي مرحبا بك. حاب تشوف شكون جابك البرنامج طارق؟ شوف شكون ماكا كيفاه. دوك شو حاب تشوف شكون اللي جابك؟ إيه. مستعد؟ إيدي. واجد، نطلقوا؟ اطلق. اعطيونا نشوفوا شكون استدعى طارق البرنامج حياة جديدة. اه يا البشير. اي جاي جاي. يا لطيف لا لطيف. يا لطيف. البدر خليني نخرج. اه. اخرج. وين تخرج؟ اخرج الروح. يهديك لا، ربي يا الروح. طارق، وين تخرج؟ الروح. لا لا، والله العظيم لا تقعد، اروح. والله غير تقعد، والله غير انت اخويا، اروح. قسما بالله. والله رايح فرصة. يا سيدي طارق، عوده ميمونة. الله يسلمك. طارق عييتني، هبلتني برا. علاه؟ يا خويا يا خويا، مرحبا بك. الله اولا يسلمك. درنا شوية لهنا باش نشوفوك مليح. صحيح. voilà، مرحبا بك. طارق، باش الانسان يلحق كي يشوف الزوجة تاعو يرفد روحه ويخرج هكذا من بلاطو، تسمى حاجة من الزوج. صح. يا اما تاذى بزاف، يا اما راهو غالط بزاف. اللي في القلب في القلب. اللي في القلب في القلب. حنا دوك اليوم راح نعرفوا واش كاين في القلب، بصح قبل ما نعرفوا واش كاين في صح. القلب، اروح نعرفوا واش كاين في القلب قبل ما يصرا واش كاين في القلب دوكا. صح. يعني انني حابك فلو انت في رايك علاش جابتك اليوم احسان لهنا؟ في رايك علاش جابتك؟ بالك هي دابا بالك هي حابة تسقب واش دارت بالك. نادمة واش دارت؟ انا نقول لك واش قالت لي هي وبعد انت قول قول لنا. لي. شوف احسان، تقول انه تزوجت بها كان في عمرها 17 سنة. صحيح. وعشتوا العام الاول لاباس والعلاقة bien، امور لاباس. صح. ومن بعد تيك هي رفدت. ها. وكي كانت في السبيطار باش تولد، هذا كان اخر يوم ليها اللي شافتك، جيت، عطاتك يماها تشري الحليب. شريت لهم الحليب وقلعت، ما زدتش بنت، ما زدتش جيت كاع شفت بنتك. نكمل لك واش قالت هي. معليش. ومن بعد موراها بتقريبا عام انت دخلت للحبس، ومن بعد تيك في وسط العام اللي فات عطاوك تسريح 10 ايام، جيت شفت الطفلة مرة واحدة، عاودت رحت. صح. ورحت لها عندها 3 ايام. تقول هي بعد ما البرنامج وجه لك الدعوة راحت باش تشوف و tester est-ce que هي اللي راح تجيبك البرنامج ولا لا لا. هذا واش راهي تقول احسان. صحيح. دوك علاش هي تقول هادشي، بصح علاش جابتك للبرنامج؟ دوك الجملة اللي علاش جابتك للبرنامج نحب تسمعها من عندها. حب يهضروا الهضرة باطل. خليها تهضر، بصح خليها تهضر لا، ومن بعد هذيك انت باطل. تجاوبها بالعقل. صحيح. تفضلي احسان، هاوليك طارق راه en face ليك. قولي له علاش جبتيه اليوم البرنامج حياة جديده. اخزري فيه وقولي له واش حابة تسقسيه. احسن. حبيت نسقسي على ذو السنين سمحت كاع في بنتك، خليت بنتك. متناقضة مع واش راهي تهضر هي. علي صوتك باش نسمعوك مليح حسن. قلت لك حبيت نقول لك على سمحت في بنتك، على خليت بنتك. خليتها مولد عام و3 شهور و44 شهر حبس، وعندي 21 يوم اللي خرجت. فاش ما سمحت قدرتش فيها؟ تبعت برية ورقه. فاش سمحت فيها؟ ورقة. هضر معاها، جاوبها باش هي. تبعتها. ما نجمتيش تبعثيها انت، نشوفها ما انايا. نبعثلكش انا، انت على ما تبعتليش. سقسي على بنتك، معليش بيني وبينك الطفلة واش دخلها؟ تبعثيها واش لي نشوفها. ذنبها؟ انا ما خصنيش نشوفها، مشيت واش ذنبها برية. الطفله؟ ما نجيبها لكش انا للحبس نشوكيها طفله صغيره. نخدم على بنتي ولا نكبر بنتي دوك ولا نشد نهضر معاك، بنتي ولا نهضر نجيبها لك نهضر معاها. للحبس. ها نجيبها لك تي للحبس كبرتي ولا ريحي في نكبر الدار، بنتي تي حبيتي ولا نخدم تخرجي تخدمي. عليها. تي حبيتي تخرجي تخدمي. اه. تي حبيتي تخرجي تخدمي. علاه هذه هي حبيت السبب. نخرج نخدم؟ ها؟ علاه؟ انت شوفي parce que مع انا روحك. كنت بلا خدمه، كنت ها؟ نخدم وبعد بقيت بلا خدمه. لا لا، ما تكذبيش، ما كنت بلا تكذبيش، خدمة. ما تكذبيش. معليش كنتي نكذب، تاكلي أنا نكذب. وتبتشي فيهم، كنتي معايا تاكلي آه، فيهم، ما والله. كنتش ناكل فيهم وحدي. لا، لا. كي وليت في الحبس وليت ماشي مليح. انا انا لا جيت رحت للحبس، بروحك رحت لو كان للحبس جيت على مليح ما جالكم. تدخلش الحبس. لا رحت للحبس انا. لو كان جيت مليح ما تدخلش الحبس. اه ولا لا، الحبس ماشي عيب. معليش كاش عائلة بالجزائر ما معليش، فيهاش معليش، واحد الحبس في الحبس مقدر. دوكا بكري هذا. معليش الحبس مقدر، ما يقدرش باباك يجي للدار يشوفها. خليني من بابا، انت ما تزوجتيش بابا، تزوجتي بيا انا. كيفاه؟ ذاك إيه، أنت المشكل غايب، أنت غايب معايا في ولا مع الحبس. بابا؟ انت غايب في الحبس، شكون اللي يجي؟ ما يقدرش يجي باباك للدار. شكون يجي؟ يسقسي على الطفله، ايه ما يقدرش. على تي يعرفوا راك راك ما تسمي دوكا. يعرف وين يسكن. ما تعرف إيه، تي يعرف. شبعت. على عمتك وين خويا، تسكن؟ ما خليني تسكنش قدام دارنا. مانيش حابة عمتك وين تسكن؟ تسكن قدام دارنا ياك. ما راكش حابب نخوضوا بزاف في التفاصيل، صح؟ معليش. تدخل les couloirs. معليش، أنا اليوم قاصده جيت ليك، حاجة جيت وتدخل ليك. في les couloirs واحد اخرين. أنا هي اليوم- قالت انا ما ديك ولاد بابا دوكا عمتي. خلينا فيه، صح احسان، خلينا فيه هو احسان. ولا عقدوا عليها صح هو هما، ما غايب. فهمتش. غايب، شكون يجي عندي؟ باباه يجي عندي. هو غايب في الحبس بعثتي لي ورقة تاع الخلع. ما يقدرش هو يجي. شنو نبعث لك؟ ما تقدرش شنو باش نبعث يجي لك؟ باباك ياك رفد اسمك. حبيبي. كبتك هذه ماشي حرام عليك. حرام عليك. حرام عليك، ماشي حرام عليك. تهضري ب les sentiments قدام الناس زعما باش شوية شعر طويل. مانيش نهضر ب les sentiments، نهضر صح واش عشت وشفت. ماشي حرام عليك. معليش بيني وبينك طفله واش دخلها؟ واش دخلها الطفله؟ واش ذنبها؟ واش ذنبها الطفله؟ هذه واش يتحب. طيب معليش بالعقل الاحسان باش نفهموا، parce que كاين بعض الاختلالات بين الرواية تاعك وبين واش راه يقول طارق، باش نكونوا حقانيين ثاني معاه. تبعين. واش من شهر زيدتي اللي زيدتي فيه ندى؟ 2020. وقتاش؟ 2020. 2020. واش من شهر؟ اكتوبر. اكتوبر 2020 زيدتي ندى. نعم. صح. انت واش من عام دخلت الحبس؟ واش من شهر دخلت الحبس؟ 2022 le 20 فيفري. 2022 باش دخلت الحبس. صح. من 2020 ل 2022. كيفاش كانت علاقتك مع مرتك ومع بنتك؟ انتيك. كنت عايشين كيف كيف؟ عايشين كيف كيف، كنت كاري هنايا بالعقل. ها تسمى العامين هذوك عشتهم بنتك معاك؟ عام عشت معاها، عام طفله شحال عشت معاها. عام اكتوبر قلت تسمى خلاص قريب يخلص 2020 c'est 2021 2022 شنو شهر دخلت؟ le 20 فيفري. فيفري. عام وشهر. عام وشوية. عام وشهر. احسان قلتي لي باللي خلاها في السبيطار. كيف خليتها؟ في القماطه وراح. كنت عايشه ما كنتش تجي ليا للدار. كاش منها هذه كاع. كنت تجي عندي للدار. كاش منها واش كي تهضري كاع. كاش منها نكذب. est-ce que العام الاول تاع الطفلة عشتوه كيف كيف ولا لا؟ لا عشنا كيف كيف. احسان. نعم. est-ce que العام الاول تاع الطفلة عشتوه كيف كيف؟ ما عشناش كيف كيف. اي تكذب. يا نندم. ما عشناش كيف كيف. هذه حاجة ما فيهاش هكذا ولا هكذا، ياك عايشين في دار وحده؟ لا لا. ما عشناش كيف كيف. ما كانش يشوف كاع بنته في عام الاول. عندك تصور مع بنتك في عمرها عام؟ عندي تصور تاعها، ما عنديش تليفون. تصور اللي بعثهم لك انا. لا لا لا، est-ce que عندك تصور انت مع بنتك؟ ما عنديش بالتليفون هذا، ما عنديش بزاف اللي خرجت من الحبس تليفون. لا لا، قبل ندخل الحبس. عندي التليفون. عندك تصور. ها احسان. وراهم تصور. عندي تصور اللي تصبر كيف نبعث لك انا تصور نخرج نجيب لك تصور. استنى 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 استنى، كان يجي يشوف بنته العام الاول. قلت لك 3 شهور ياك الطفلة من بعد خلاص. صح دقيقة. علاش؟ صح معليش تبعني طارق. انت كي زيدت علاش ما ديتهاش ورحتو كيما اي بنادم مرته زيدت يرفدها يرفد بنته ويروح لدارو؟ علاه رحتي لدارهم؟ انا كان عندي مشاكل مع الدار. انا حارب دارنا كاع على جالهم، حارب دارهم ودارنا على جالهم. علاش؟ هي على بالها علاش؟ هي على بالها في واش وقفت معاها وكيفاش رديتها مع مراة في دارهم كمعايا. هي ما حكيتلكش الصوالح هذو كيف ضيع شباب 24 سنة تزوج طفله 19 وعايش وحده ويوكل فيها ويحارب في الامة كاع يوكلها. هذه ما شافتهاش. تزوجت بها عن حب. ايه عن حب زوجتها. بس هذيك هي الغلطة الاولى تاعي في حياتي اللي درتها. احسان خلينا نسمعوا شوية اختي العزيزة الله يرضى عليك. انت هضرتي دوكا حقه نسمعوه ومن بعد ذلك راح تعاودي نعطي لك الحق تهضري، ما كاينش مشكل. راك هنايا عند خوك وانت راك عند خوك، ما كاين حتى مشكل. صح فيك بركة. تزوجتوا عن حب. صحيح. عشتوا قصة حب. صح. جبتوا طفله. صحيح. قلت لي صاروا لي مشاكل. مشاكل مع دارنا ودارهم. على واش كانوا contre زواجكم؟ كانوا ضد زواجك؟ كاين اللي كانوا contre زواجنا وكاين مشاكل، وكاين شوية منها هي داركم. ماشي من دارنا برك، شوية منها شوية. وشنو منها؟ وش المشاكل؟ هي تهدر، انا ما نجمش نهضر في، ما نجمش نفضحها، malgré هي يدير لي في التيكيه طلع لي في علامات، بصح هكاك نبقى ساترها تبقى مراة. هي على بالها واش راني نحكي معاها.